السلام عليكم يا شباب. النهاردة معانا جيم بليزر، جيم ممتازة جدا جدا جدا. وده إليت بيفيرس بتاع الجيم وإن شاء الله هنبدأ. ده الانفو بتاع الجيم اللي هي ليبري 11 شاينيز ويوروب. الريت بتاع الاكس بي البارتي والسولو، الحاجات دي كلها طبعا. البي سي ليميت 2 كام 110. ده كل حاجه بتاعت الجيم، الانفو بتاع الجيم كلها. هي دلوقتي فاتحه بيتا، والجراند ان شاء الله يوم 22 3. وده اللي انت كل ما هتلفل كل ما هتعمل ابجريد يا كوبر، يعني السيت هتنزل بيها زي السبعه. الساتس 80 لحد ليفل 85، لحد ليفل 85. ودوت الالشيمي بتاع الديفل، فاهم؟ وبتاع برضه الويبون. هنا هو الويبون زائد 10 ده اخره، وبتحط عليه الادفانس ان شاء الله بيبقى زائد 12. وده الديفل يعني الماكس بتاعه 3. والريت بتاعه حلو اللي هو يطلع، يعني الريت بتاعه حلو، يعني نص نص. وده طبعا اللي هو الناس اللي هتطلع اول ناس في الجيم ليفل 110. ده اول واحد طبعا هياخد له تايتل و750 سلك. اللي تحت منه برضو تايتل و500 سلك. ده بقى اللي تحت منه بقى من رقم 8 يعني 8 لحد 9. قصدي من 9 لحد 16. كل واحد 400 سلك. اللي تحت منه كل لما تزيد، يعني كل ما السلك بيقل، كل ما تزيد كل ما السلك بيقل. ودي طبعا اماكن الموبس اللي انت هتلفل فيها طبعا. عندك بقى يعني قسطنطين من 88 لحد 94. في سمر 95 ل 100. ده اليكس طبعا. والاريبيان دي كلها موبس 110 يعني عموما يعني. وطبعا ده البالانس بتاع الشاينيز والبرد والحاجه دي كلها والورلوك. ده البالانس بتاع الجيم يعني عموما كلها، ده البالانس. هو بيقول لك هنا اللي برضه هنا ينفع يعني يعمل دانس لوحده عادي سولو من غير اي حاجه، ما يحتاجش تيم تاني برضه معاه. ودوت الريفلكت اللي هي مش هتأثر قوي حاجه، ايوه كده مش هتأثر قوي يعني لما تيجي تضرب قوي، يعني الدمج بتاعها مش هيبقى قوي جدا عليك. آه يعني ده البالانس بتاع الجيم كلها عموما يعني. ده البالانس بتاع الشاينيز والبفات والورلوك. يعني هو الجيم برضو ظابطها يعني الناس كلها عشان ما حدش يعني يعتمد بيلد معين عشان يقول لك البيلد ده احسن من دوت، لا ده احسن. لا، هو الجيم هنا يعني ظابطها لك. وده الستارت ايتم ان شاء الله انت هتنزل الجيم. هو ده الستارت ايتم اللي انت هتبدا بيه عموما. ده اللي انت هتبدا بيه، اللي هو الاتش بي والريفيرس، وده اللي انت هتبدا بيه. طبعا ده بقى اللي انت هتلعب بيه في الماجيك بوب، يعني ده اللي انت هتلعب بيه في الماجيك بوب. يعني انت شايف انت هتلعب على ايه؟ عندك افاتارات، عندك افكتات، الفلاج، البلس بتاع الديفل، اللاك بتاع الديفل. طبعا ده في الماجيك بوب. وراها بقى ندخل على ايه؟ على النوفا. هو النوفا بتقع من موبس 101 لحد موبس 110. الشيلد والاكسسوري هم هيقعوا من الجوب تمبل. الشيلد والاكسسوري هيجوا من الجوب تمبل. طبعا بقى الاي جي يعني الاي جي طبعا احنا كله عارفينه، يعني اللي هو بيجي من الفورجيتن ومن الجولد كوين والحاجه ديت طبعا، اللي هو السيت والاكسسوري طبعا كوين يعني هولي ووتر تمبل. والسلاح الويبون طبعا بيجي من الفورجيتن اللي هو كوماندر والسيريانس والحاجات دي طبعا كلنا عارفينها يعني. والجوب سيستم بقى اللي هو يعني التريدا والسيف والهانتر. هو شرح لك طبعا هنا يعني التريدا بتاخد من جنجان لهوتان 180 ام، والتوتال البروفيت 210 ام. وطبعا من داون لهوتان 110 والبروفيت 130 ام. طبعا يعني في كل حاجه لها بروفيت، يعني الجيم هنا عامل لك كل حاجه فيها البروفيت. وبعد ما تعمل 5 تريدات هيجي لك واحده امورت. 5 تريدات واحده امورت. طبعا الجيم هنا مروق علينا. وده الهانتر طبعا اهوت. وبيقول لك هو بياخد على التريده الواحده على كل ممبر في التريده 20 ام. بيكون محمل 5 ستار. بيكون محمل 5 ستار. وراها ننزل بقى على السيف بقى.
السيف لو يعني بياخد على 2 من 8 في التردا الخمسة ستار، لو هم 2 في البارتي، البروفيت بتاعه 32 على البلاير. طبعا بقى ايه ده بيختلف ايه من البارتي ايه في السيفات طبعا، لحد البروفيت بيوصل لحد كام؟ 40. وهنا برضو في وونتد، يعني جيم هنا بيقول لك هنا في وونتد للسيفات وللتريدرات وكل حاجه في وونتد. يعني الوونتد هنا ايه موجود؟ اول وونتد ليفل واحد بتبدا من تقتل 20 واحد إيه في الجوب، اللي تحتها 50 100 200 250 واحد. والوونتد ايه بفت طبعا كلنا عارفينها يعني. هنا برضو هننزل على اللي هيقتل بقى من الوونتد. يعني لو واحد معاه وونتد اي 3، لو انت قتلته هتاخد 20 ام و50 سلك. وونتد 4 بتاخد 40 ام و100 سلك. وونتد 5 بقى دي بقى ايه قصه بقى لوحدها، يعني ممكن تقتل واحد تاخد لك ايه 1 كي سلك بقى اللي معاه ايه وونتد 5. احلى 1 كي سلك عليك يعني. وطبعا ده الهونر ايباف. هو الهونر يعني الكينج بيجي تبقى من رانك 1 لرانك 10. ده بف الكينج. وراها ايه الجولد من رانك 11 لرانك ايه 30. السيلفر من 31 لحد ايه 80. البرونز من 81 لحد 100. يعني في 100 واحد في السيلفر هيبقى لهم ايه بفات هونر. طبعا ده الجوب يعني ده ايفنت الجوب السيريا كلاش والحاجه دي عشان ايه الليفل برضه يعني انت فاهم. والحاجه دي برضه ننزل هنا على ايه؟ على اليونيكات بتديك قد ايه. اليونيكات طبعا هنا بتديك ايه بوينت طبعا، والريورد بتاعها هي ايه موجوده، اللي هو التايجر والكريبيوس والكابتن ايفي يعني فاهم. بتديك ايه ماجيك بوب و10 سلك. كل اليونيكات يعني هي بتدي سلك. كل اليونيكات بتدي سلك يعني بسم الله ما شاء الله. هنا الجي ام ايه مروق علينا يعني. والخلود والقدمانص والحاجه ديت إيه الريورد بتاعته 400 سلك. انت فاهم 400 سلك بتتقسم على الثمانية، يعني كل واحد 50 سلك. واتنين ماجيك بوب واتنين امورتال. يعني مروق علينا يعني انت فاهم. وده الازيز والسلكت والحاجات دي كلها طبعا بيوقع 300 سلك واربعة ماجيك بوب واربعة امورتال و20% ادفانس بي. 20% ممكن يوقع ادفانس. نخش على ايه؟ على السولو يونيك. في هنا برضو السولو يونيك برضو هنا طبعا اعمل لك انا روم للسولو يونيك انك تخش ايه برضو لليونيكات. كل عندك الزبوس والروك والمادوسا، بس طبعا المادوسا كل يوم واحدة. كل يوم واحدة. والبوينتات بتاعتها 30 اي بوينت. الروك 30 اي بوينت. الزبوس اي اس تي ار واي ان تي. كل حاجه فيها اس تي ار واي ان تي. اي يونيك في الجيم في اس تي ار واي ان تي. طبعا يعني الريورد بتاعه ايه موجود اهوت. 200 سلك ده الزبوس. واتنين امورتال واتنين جلوبال واتنين ايماجيك بوب. وبرده هنا الروك 4 امورتال و600 سلك و15% اللي هو يوقع ادفانس بيه طبعا. حاجه برضو ايه جامده. وبرضو بيوقع 15% راندوم سوكت. السوكت اللي بيتحط على السلاح او على اللبس. اوتو ايفنت بقى. انا هنا يعني الجيم مليانه ايفنتات. كل الايفنتات بتديك سلك. كل الايفنتات هنا بتديك سلك. بص كميه ايفنتات يعني بسم الله ما شاء الله. الجيم كلها ايفنتات. كلها ايفنتات. يعني انا مش عارف اقول لك كميه الايفنتات هنا عامله قد ايه. وكلها بتديك ايكوين وسلك وكل حاجه. يعني هنا بص يعني هنا الجي ام هنا مروق عليك في كميه الايفنتات. انت عندك اكتر من 15 ايفنت اهو. كلهم بيدوا سلك. وكل الايفنتات اهي. كل الايفنتات اللي احنا عارفينها اللاست مان والبي في بي واليونيك. واليونيك ماتش يعني انت واحد قصاد واحد بتلعبوا على يونيك. اللي هيكسب فيكم هياخد 75 سلك و20 كوين. طبعا يعني هنا كل جيم فيها كوين. هنا كل جيم عايزه كوين عشان برضو الادفانسات وحاجات تانية برضو طبعا يعني كتيره طبعا هنا يعني. يعني هنا والسرفايفر ارينا اللي الرانك 1 هياخد 100 سلك. يعني انت 100 سلك مش جيفت. سلك ريل. سلك ريل يعني حاجه جامده جدا طبعا. وهنا الايفنتات كلها هي الايفنتات كلها. وعندك بقى ايه طبعا ايه اللوتري.
اللوتري، السلك لوتري اللي هيكسب اول واحد 500 سلك، اللي تحت منه 400 لحد اخر واحد 25 سلك. والجولد برضو ايه كمان اهو. ايفنتات انا مش عارف اقول لك كميه هنا ايه، يعني هنا الايفنتات هنا ايه في الجيم، بسم الله ما شاء الله كتيره جدا. وبرضو تعالوا بقى نخش على الجيم وهي فاتحه بيتا، هوريها لكم. يلا بينا. ده طبعا يا شباب اول لما نبدا الجيم نتعامل. ده يعني اول ما ننزل كده ايه الجيم، هي دي الجيم. طبعا انت نازل، يعني دي الحاجه اللي انت هتنزل بقى ايه في الجراند. طبعا الجولد لا، يعني دي الحاجه اللي انت هتنزل بقى ايه في الجراند. اول لما تنزل عندك هنا دي بيتا، يعني هي دلوقتي ايه الجيم بيتا. اول لما تنزل هنا عندك ايه ايه الايتم بتاعتك، الوبونات والايتم والاكسسوري موجوده كلها زائد 8. انت بس الاول ما تلبسها هتعمل اي تي بي، هتلاقيها ستاتس ايه 80 موجوده، هي كده هي كلها هي. ده الان بي سي اهوت، ودوت بتاع الديفل اللي انت هتجيبه، والفلاج والالشيمي طبعا يعني هو هنا مش شغال يعني. ده كده اول لما انت ايه ما تنزل ايه الجيم اهو. وبسم الله ما شاء الله، يعني فيها ناس يعني كتيره جدا، يعني زي ما واضح كده ايه في التاون فيها ناس كتيره جدا جدا يعني. وعندك هنا برضو الان بي سي هو برضو إيه تاني، إيه ده بتاع التايتل والافكتات عموما يعني يا جدعان. ده ان بي سي بتاع الجولد، اللي انت برضو هنا في فلاج برضو والدنجنات والحاجه بتاعتك لو عايز تلعب على ماجيك بوب. وهنا في الادفانسات والسوكت والحاجه دي كلها، والسكرولات ايه برضو، والجيب سوت موجوده برضو، السكرولات اهيت والحاجه الادفانسات موجوده. ده بقى ايه طبعا الدريس بتاع الافاتار. عندك جميع الافاتارات، جميع الافاتارات اللي في سرو كلها ايه موجوده هنا ايه. يعني الراجل مروق علينا 8 صفح افاتارات، يعني بص مش هنحتاج حاجه يعني من حد. كل الافاتارات هنا ايه موجوده ايه. وطبعا ده لو لما تبقى ايه في الجراند يعني بقى باذن الله، ده ببليزرد كوين. يعني انت لو معكش سلك ممكن تشتري الافاتارات دي ببليزرد كوين، هي والبيت اتاك، هي والبيت اتاك اهي. نروح بقى ايه على على الكوستات بقى. هنا الان بي سي بتاع الكوستات كلها اهي. طبعا هنا في هولي ووتر اهيت، بتديك 50 سلك وامورتلايه. وهولي ووتر تاني اهيت، عندك ايكوستين هولي ووتر بتديك واحده اثر وواحده وبرضه 50 سلك، يعني كده ايه 100 سلك يعني كل يوم اهيت. يعني ايكوستات الجوب تمبل تديك 3 ماجيك بوب و20 ارينا و50 جيفت سلك. عندك بقى ايه النكات بتاعت الاريبيان. عندك بقى ايه الانوبيس، قصدي ايه ايوه اليونيكات بتاعت اليوروب. كلها الاريبيان، يونيكات الاريبيان كلها لما تقتل ايه 2 بيديك ايه. انا مش هينفع ايه اخدها علشان انا شاينيز. ماشي. دي اللينكات كلها عموما بتاعت الاريبيان. عندك بقى هنا برضو ايه الديفل جارديان، يديك ايه بقى الديفل جارديان، 2 ماجيك بوب و10 ارينا و10 بليزر. حلو والله. وهنا برضو نفس الكلام، واحده ماجيك بوب و10 ارينا و10 بليزرد كوين. هي اليونيكات بتاعت الاريبيان يعني عموما كل لما تقتل اي يونيكين بتديك 2 امورتال و2 استرال ومش عارف 20 الليزرد حاجه زي كده، يعني انا مش فاكر قوي، بس هبقى اوريها لكم برضه. وعندك هنا التليبورتات بتاعت البي في بي طب الماتش، واللينكات بتاعت اليونيك اي ماتش، اللينكات يعني اللي هي الايفنتات. وهنا ايه برضو بقى التي بي بتاع السرفايفر والسرفايفر اي بارتي وجلد والمادنس والسرفايفر تيم والمادوستال بارتي.
الاي ان تي والاس تي ار، وبرده نفس الكلام المادوستا السولو اي ان تي والاس تي ار، والمادنس الشاينيز. قصدي المادوستا الشاينيز اهيت اي ان تي واس تي ار. يعني الراجل مش مخلي حاجه يعني لحد، يعني اي يعني في يوروب وفي شاينيز، يعني كله هنا واخد حقه. وهنا اليونيك اس سولو اس تي ار واي ان تي برضه نفس الكلام. يعني هنا الجيم احنا شرحناه ايه كلها، يعني كل التليبورتات موجوده، وشرحنا ايه كل حاجه. لو حد عايز اي حاجه برضه يكلمني، او بيفتح تيكت الجي ام يساله على اي حاجه. يعني هنا الجيم بسم الله ما شاء الله، هنا الجيم مش مخلي حاجه، يعني مخلي كل الناس واخده حقها، اذا كانت يوروب واذا كانت ايه شاينيز دي برضه، كله هنا ايه واخد حقه. والجيم إيه بسم الله ما شاء الله، يعني انا ماشي في التاون اهوت، الجيم كل حاجه بسم الله ما شاء الله. وكل سنه وانتم طيبين. يلا، السلام عليكم يا اخواتي. Then I beat up the coochie and be making it swell, trying to hide the smell of the sack, praying on it Chanel.